يا سارق. الناس الكل فهمتك يا ميكس، والله راك متحير. الشاب ما كانش حد يعرفه للامانه. يا وجه البومه، يا وجه المنديف. ولا تحاول تفتن بين شعبين. عنده شوية قلة احترام. جدل كبير قايم في التيك توك بخصوص الجولة اللي لعبها ميكس الأردني وكولومبي التونسي، اللي كان الاتفاق فيها على مبلغ مالي، لكن بعد الجولة هذه ميكس ما استجابش لشروط اللعبة، الشيء اللي خلى مجموعة من مستخدمي التيك توك والإنستغرام يطالبوه أنه يوفي بوعده ويخلص الراجل، كما حما ستوري اللي نزل فيديو يهاجم فيه ميكس الأردني. نشوفوا مع بعضنا تفاصيل الفيديو. مليون نقطة، يعني يا انت. انا راني ما هبطوش من راسي هذا ميكس. انتم في بالكم باش نعمل هالمهبوله ذي، هالدعسوقه، هالحالة الاجتماعية ذي، في بالكم باش نعمل؟ بصراحة عنده كمية حقره للتوانسه، طريقه ما توصفش، طريقه ما تتوصفش. عديت له فاصل طلاق وسكت، قلت امورهم بيناتهم خويا، انا اش دخلني؟ اما الفازة ذي نتاع الكولومبي راني مانيش نعديها لك. لازم انسان يشد يمرمدك، خاطر انت تستحق. ما لقيتش شكون يمرمدك، ما لقيتش عبد يمرمدك. انا ريت قسما بالله كان جيت نحل لايفوات في التيك توك ما نطيح لك جد الوالدين نتاع والديك، ما نطيح. تعرف تطلع معايا، انا ما نلعبش معاك حتى شغل، نشد نسخسخك يا وجه البومه، يا وجه المنديف، نشد نسخسخك ونسيبك، خاطر انت ياسر مشي بالك بروحك هدره كبيره، باش ما نقولش خالية كبيرة ياسر، راك حتى شيء، راك بالرسمي كان جيت في تونس راك ما عادش يعطي فيك في منحه نتاع 3000 تعيش بها، راك حتى شيء. ما يحرز انت تقعد في بلاد، الله غالب هذيك هي، تقعد في بلادك كان في لحظة تستعطفوا الناس، وفي لحظة تحكي لهم بلغه الدين وبلغه ما شاء الله به الناس تستعطفهم، مش ما تعملش هكا مع التوانسة. لعب مع طفل تونسي اسمه كولومبي، لعب معاه جولة، هو تحدى وتحدى الكولومبي على اساس هو مش يبيله قوي، والقوي ربي، هو مش يبيله قوي، وما بعد وحد في التيك توك وباش يربح، ما يلعبش راه مع السعوديين هكاك ما يعملش. المهم قال له كان تربحني نعطيك مليون score، وكان الكولومبي يربح سي الخاريه هذايا ميكس يعطي مليون score للكولومبي. كولومبي توانسة الكل دعموه، يعني برشا توانسة في تيك توك داعمين دعموه، ربح تصدم، مات مات، خرج من اللايف قسما بالله تفرج même pas لا مبروك لا حتى direct مخرج من اللايف، ما فهمش الريحة نتاعو، ما حبش يعطي للطفل فلوسه، عطي للطفل فلوسه يا متحيل يا سارق. تيجي normalement تعدى في الحقائق الاربعة، انت اكبر سارق واكبر متحيل. انا راك انت ما تحتش معايا، انا كنت تحت معايا انا نحيلك، انا نسبك ونسب العائلة ونسب الجداره ونجبد العروضات ونسب الناس الكل. باهي انت تحت مع انسان، تحت كل مرة تحت مع واحد عاقل. مش شنو في بالك انت توانسة معناها اللي يجي معناها احنا البهيم القصير اللي يجي يطلع علينا، شنو انت شنو في بالك؟ شنو اللي حاطه في مخك على التوانسة؟ الحجرة اللي عنده لتونس ما صارتش، يعني الاحترام الداعمين نتاع الطفل، الاحترام الطفل كيف وتلعب معاه، ماك خسرت عمل الحكم نتاعك وماكش ناقص فلوس، تنجم تبعث المليون اللي انت هو خاطر متاكد هو كان باش يربح. المهم وما نستغربهاش منك مادام انت وصلت طلقت الطفلة على خاطر قلت لها اصرفي معايا ما حبيتش تصرف معاك، مادام نعرف اللي نحكي معاه ما مش برشا رجوليه يعني. المهم لا احترمت اصلا فاصل الطليق، ما احترمتش في الطليق، بعثت ورقة لا يهمك في بلاد، لا يهمك في قانون، لا يهمك في شعب، لا يهمك في حتى شيء. مش بالك احنا كيكة دز الباب وادخل، دز الباب واخرج، هذيك مسيبه واربع زيجات واربع نساء واربع ما شنو، يعطيك قربة على السنين الاربعة ان شاء الله سنين كي تيحوا سبحه تضحك بهم، ان شاء الله كالسنين اللي تحل بهم في التيك توك تيحوا لوطه قدامك. شليكه خاطر بالرسمي انا ريت قسما بالله راني خرجت من تيك توك على المناظر اللي كيفو هو، والشليك اللي يطلع معاه، والشليك اللي مازلت تدعم فيه، والشليك وتطيح القدر اللي في التيك توك هذيك. علاش انا التيك توك خليته لهم المنصب هذاك، التيك توك خليته لهم يرتعوا فيه وحدهم. اما هالشليكه هذا لازم عبد يوقفوا عند حده. انت الفرق شنو اللي انت مش بالك العباد تخاف منك، العباد مش تخاف منك، راه فما عباد متربين وتحت يمكن مع عباد مازالت نعرفش على شنو تلحس لك، مش شنو نعرفش الناس على شنو ناوية، هذه انا ما فهمتوش. اما كان تحت مع عبد كيفي انا نبزق لك في وجهك، انا ريت نطيح لك قدرك، نسبك ونسمعك الكلام ونبزق لك في وجهك في اللايف وين نسكر عليك اللايف ونمشي، وين نسكر وما نلعبش معاك وما نخليكش من الجولة نتاعي تربح دينار ما تربحوش، مليم ازرق ما تربحوش يا جربوع، الجربوع اللي كيفك مليم ازرق من جرتي انا ما تربحش. وداخلها كل صباح وانت تهبط صلوا على النبي، صلوا على النبي يا جماعة، يا جماعة صلوا على النبي، صلوا على النبي يا جماعة، يا جماعة الخير، يا جماعة الخير، وداين كرهبتك زرقاء وشنو تتخيل في روحه؟ يا ربي راهو شنو هالمجبر اللي تبعوا فيك، شنو هالشليك اللي تبعوا فيك، وهالخراوات اللي تبعوا فيك. كان جيت في تونس بصراحة راهو ال niveau نتاعك ما نحبش نعطي، ما نحبش نشبهك، كان جيت في تونس ما عندكش حتى niveau في تونس، اتعس واحد في تونس اضخم منك انت يا وخي، من لا مخيبك، لا بدن لا خليقة لا خلوق لا زين لا شبوبيه لا وجه، وتحلف ورا الشنبات، ايش من شنبات والله انا عنده هو normalement. انت كولومبي من الاول تفهم الساعة، انت كان جيت ذكي كولومبي راك من الاول فهمت. هو قال لك احلف على شنبات تاعو، هو شعره ليه عنده شعيرتين هذوك يتنحاو هكا نتفهم له انا بالملقات، ما عنده حتى شيء. انا شنبات حلف على، هو déjà من الاول ما حلف ظهر يكذب يعني. انت كيف صدقته ما نعرفش. هو الانسان وصل قال لمرته اصرفي معايا يعني، وانت كنتي شهامه ورجوله، ما اصرف انت ما اصرف انت عاد، انتم شهامه ورجوله وفحوله وتبكى وتشطح وتكربس على راسك. يا مهبول. انا من الاول سكت بصراحه، فازت الطلاق سكت، قلت هي رضات، هي سكتت، امورهم احرار، انا ما دخلتش روحي. كيكا تلاقوا بين زوز امورهم حره، طلق، تقعد، ترجع، تمشي، هذيك امورهم. اما هكي كل مرة يحقر، كل مرة يحقر. يا بابا المرة الجاية ادفع علينا، حط علم تونس بزق علينا المرة الجايه. هكاش مزير راهو انت تعلق على الطفل، لا مبروك لا حتى شيء، وجهك زراق كي هو ربحك، الوجه نتاعك ولا ازرق نيله. شنو الهم هذا؟ شنو يا مجنون؟ اسمعني، برا امشي اعطي المليون نتاع طفل، sinon انا باش نحل لك live في التيك توك وباش نمرمدك كل يوم. راني نعب انا نزلت نسيب ربي ونعبدك انت، نسيب ربي انا انت كل صباح يقول طلع النبي يا جماعة الخير، يا جماعة الخير. انا نسيبهم جماعة الخير ونسيب النبي ونسيب الدنيا الكل ونكبش فيك انت. كل يوم نصبح ونقوم عليك انت. برا امشي صب اعطي للطفل اكيك شميت اعطيه، مش قاعد لك هو المليون نتاعك، اما برا امشي اعطيه له، خاطر انا نعرف كان جاي كولومبي خسر راه اعطاه لك المليون. انت حتى كي يبدا ما عندوش تلم التوانسة كلهم خالطوك في المليون نتاعك يا رخيص اندادك. وضحى تحب تتغش ولا déjà انا هبطت ومارتين يشطح في الدبكه، مشيت نحت لي ال follow، تنحي ال follow ولا تقعدي اخر هم يعني، وكملي نحي لي من التيك توك، لان التيك توك ما نستعملوش بطبيعتي. هو من الاخر نحب نقول لك بالرسمي ضحى نحترمك وما بتعرفني ما نكرهكش، اما على شنو ناوية بالرسمي تدعم فيهم بالذات؟ على شنو؟ كان مشيتي دبرتي واحد اخر خير لك، طفله محليك بزينك بشهرتك معروفة الناس، انت على شنو مازلتي ناوية تدعمي فيه؟ على شنو؟ هو تو نهار اخر هذا كان ما طلعش معرس déjà، راه معرسوا له دار، ما يعرسوا ما غادي غادي بنسمعوا بشيء، هم يعرسوا ويطلقوا، فهمت؟ ويمشي يكمل حياته. انت خمي تو على حياتك وعلى مستقبلك، مازلتي صغيره. بري امشي، انا في بلاصتك انت فين bloquer، انا في بلاصتك كان جيت في بلاصتك يبعث لي كيكا ورقة نمشي نبلوكي برسمي، مش نفدلك معاك ومش نفدلك مع حتى انسان. بري امشي bloquer، مازلت تدعمي فيه وتعمل له انا ولو كان يلعب معاك شغل اخرى باش نعاود ندعمه خاطر يدعم فيا وما حسوبش وقال الهضرة. شوف كدعم انت ما احترمكش، شوف فاست يزي من الكذب، يزي من الكذب على عباد، يزي من الكذب على عباد. هكا هاو برا امشي bloquer عليا شليكه. طيب ما انت يزي انت تشحلق در، هكا هاو point نقطه، bloquer عليها المنظر، ما فما كان هو راجل. شدوني ميكس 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 كي بسط، شكون هو؟ شكون هو؟ بالله يا ربي كي يعرضك ميكس في الشارع انت تو مش مشهور تخزري له تتلفتي له تذيك عبد تنجمي تخرج مع انت كطفله، نسال فيك تو انت طفله تبعي فيا انا تو، ميكس كي يقعدك في الشارع تبزنسي، تقبلي منه اصلا يبزنسك؟ تقبلي انك تتخيلي روحك في الفرش مع ميكس؟ امان بس سامحني يا ربي، الخليقة ما خيب، ياسر خايب، لا وجه لا راسك لا عبيد لا بدن لا موت قدو عسوقه والله سبرك الجراده كي نعرج ويشطح وينقز بكله يعمل هكا في الدبكه. خيت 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 خيت، ما خسرت، برا امشي ادفع المليون تاع طفل وفات الحكايه. يزي من تتشيح القدر، يزي من تتشيح القدر، يزي من تتشيح القدر. اذا شبيك تو انت طفل خايف منك ولا احنا خايفين منك ولا ما لقيت حد، ما لقيت الناس كل تحكي معاك بتربيه وكل، انت لازم واحد يحكي معاك بال niveau هذا واكثر. انا نسمى متربي، راني توا راني مازلت ما طيحش القدر، راني نسمى متربي، راهو لساني ناتن. جيت قدام يا ميكس ما نضربك بكفك الماس اللي عندك في مخك، ما نرجع لك عقلك في بلاصة، نشلقك بكف نرجع لك عقلك باش تنقص شوية من الدبكه وتنقص. هبلتك كانت دبكه ومرضتك كانت دبكه. خرجت نحكي على خاطر برشا توانسة مقهورين منه ومن الحقره نتاعو، وما لقيتش عبد في تيك توك من نهارين ونتفرج، ما لقيت حد لطف يبرد لي قلبي فيها كالمصيبه هذيا. الناس الكل خايفة منه ولا ما نعرف شنو الحكاية ذي، مش علاش خايفين منه هكا؟ ما عاد يتفرج حد ولا يتفرج 4000 ولا 5000 ولا في ال live. يا حسرة قبل كنت ما عندوش حد يدعم، ما عندوش، خسر الجولة هو معناها après tout ذولي الجولة الوحيد معناها رقم واحد قاعد تدعم فيه ما l'ex نتاعو هذيك، شكون قاعد يدعم فيه؟ يدعم فيه حد. اما بخصوص انه ميكس ينجم يشكي بحما ستوري على الكلام اللي قالوا في حقه، حما هكا اختار انه يجاوبه. يا ولدي راني ما نخافش منه، نجبدو باسمه وطيح له قدره باسمه، ما نبقاش نلمح عليه. ميكس وجه الدعسوقه هذا هو شنو نقول له انا ما يهمنيش فيه، ما نخافش منه، يشكي بيا وينجم يحط سيقو في فرنسا، ينجمها فرنسا، ينجم يحط سيقو، يعرفوا القانون اصلا هذاك، يكتبوا في ورقة في publinet، هم يبعثوها ورقة طلاق، يمشي من 10 publinet يكتب ورقه، يتابي ورقة ويبعثها، يعرف القانون هذاك. بعدني منه يعيشك، باش يمشي يشكي بيا، يمشي يشكي بيا في تونس، ينجموا يحط كاسرته مكسورته في تونس. برا برا عايش اختي، برا برا، نخاف منه؟ ما تسمى احترمته انا، نتسمى احترمته، نتسمى احترمته انا ذي حتى شيء. انا اللي حكيته توا حبيت نتربى والله قسم لي كمية الكلام اللي عندي هنا قبل انتم تتصدموا فيا، كمية الكلام اللي هنا قسما بالله خايف انتم تتصدموا تقولوا حما يخرج منه الكلام هذا الكل. راني ما بردتش في قلبي والله ما بردتش في قلبي، انا عندي برشا كلام اخر نجم نحكيه عليه وعلي معاه، ما هاني ساكت انا ومسكر فمي. من جهة أخرى نلقاو نديم الحباسي يحكي في نفس الموضوع ويدافع على كولومبي التونسي، وهذا شنو قال بالضبط. انا je pense هو صغير شوية في العمر، je pense qu'il est jeune في العمر، هو شوية عنده شوية قلة احترام، c'est vrai، في اللي سكر ال live 70,000 عبد وفصع وما يقبلش في الكولومبي. ça au moins كان هو بعد نحكيو على رجوليه ويقول لك انا شنب ويحلف، dans ce cas-là هو شو يعمل؟ يطلع وي s'explique. Face à face رجال، مش يسكر ال live وما يقبلش كولومبي les invitations ويخلينا كل واحد نستناو.